سلام تعني هبلي زي خبركم من فتوات تخطتلت مدب سابوين تيمس لمونكم تلمود نزعلت الزحرنا يوم حتى ارتن اوانون زلنا مديناتات حزنا لكم مسينا لنا ننسانا مكتالكم نعدم فلما قندن تاتونا بكم كنابلنا منقست إيطاليا كوينات نمول عن تقبر زلو من قصقاص ملكتهم هذا عالم لخا عبي تكلم تنقاطا زمسل ملأ تحليف الله زرزرو كهلونا يوم بخالي قصه ابقربا كل عن زخول كوينات مقنيات بمقبار نحيلتات مكلخال إيطاليان نحزبتات إيطاليا زي تمحلالفه وسان ملأختي كنكافلكم إنا بشم دلاي سلام زقبر زلو من قصقاص زملكات الزرزر حابريتاون أبي مدلاونا كترخبيهم بركز زبولو أقدست وانا وحابريتا بهرو ربحة حزب تقراي كرقاقص زيطقمو وسانت نتبتا زحاوة علتاو مدلاونا لايك كومنت شير سبسكرايب نداقوركم تقاتاتلوم ناي وشت عدن ناي وصان ناي بيزنس زينات زحاوة علتاو مدلاونا يوم سكاف فتصام بمصنح كتقاتاتلوم بزسفيحو نعدمكم بعال آشندا نزلاق سلامه لعلاونة محزنة هزبتات بزبل مري حساب تجميرو بعمتو كاب ور حملة جميرو كسعه نحاس زخبر بعال آشندا مجلسي ناصنة حدنة دق أنستيو كم تخونة تقليص الله عبت سنة سرعة مبسارة بعال زترخبو مختل بريزيدنت بهراو كله منقص تقرأ أي تأماني العصفة بعال آشندا أكل تشحن عصر شمونتن عامة مرته بعلي كم زي تجمره آبسيروم يوم أب تقرأي تمزابلتي نعمتات أب تيندا كبير سجم كم زحلفو زلهم دك أنستيو بسانكي أنت توقينات زبز حن عمص زبن منقص تقرأي زحلفو عمتات إن سلام زي جبرنا يصعرن كالوت بزجلس بحاله وحيمانوتاتن تحسدوتاتن كبر حاليوم اتبع البدم قد كخبر يقبا إلهم اللهم بعال آشنده ناي تقرأي كم زخون الدحر مقلاسة كاب تقرأي وصان تخبر سجم كم زي بقولو يخون بر بحال مننات تقرأي أن تلقاخه حزبي مبراسجن كم زي يقبا حبيرهم اللهم حزب تقرأي كاب بهرا وردة برسة الناس أكوصم اتبع كم مسارحي آب تقمك وعل كم زقبان زبط بهرا برسة بزبل تسأل أي كم كاتي قبع قولهم اتم مختل بريزيدنت يقلصم حلافي بيرو بحال توريزم تقرأي أيتو دورياس قدم لو معامة الزخبر بعال آشندا بهزبي زي تمرس منقستي بهزبي ناب سلطان أب زي تملسلو قزي بمقوانو اتبعال فلي كم زبلو قال يصم اللهم لبزبان زخبر بعال آشندا عوتنا مقبار مز زي تفلالي مدارك تاكرات بزتودبن زي تواددن عقبابي سرح كم زلو دما أيتو دورياس قدم وسيخم حبيرهم اللهم لو معامة بعال آشندا تخبر زي تفلالي مدبات كم زتتحزو زحبر اتم حلافي وددرات آشندا حدا مدب كم زخونون تقلص اللهم يقانستيو بسانكي جون سايدهو كوينات تقرأي كي تسكونا ببعامتو بعال آشندا نخبرا كم زمسعز قلص حلافي تبيرو دقانستيو تقرأي ويزورو شويت عديسو بقدين لوم ون دقانستيو تمزابلتي نعمتات آب كيندا كبيت سقمن حلفا كم زلوا تودي بن حدنة بمتنخر حلوات دحنة نمرقاس كمكتا كم زقبا حبيرن اللوم تبعال ورقاوي مجلسي ناصنا دقانستيو كم زخونه لمون بعال آشندا بعوة دميقون كخبر مخانو قليسن اللوم أمونغو فيدرال منقستن تقرأين كفتر زخل كوينات دوب تساقارو كوينات ناي مخوان عدلو ويخاع تقولو سفيح بمخوانو محابر السب عالمه نمكتا زخوينات زي كسرحي قبائلو إنستيتوت عالم لخا قدات دحننة جرمان SWP زي بأتحواري مرمر قدات أفريقيا ما خلا مبرغه دكتور جرينت كروت زي تسناده علاوي تصاوعيت كم زملاختو أمونغو السلامن كوينات نزلو تأفاف كوناتات إذا حجر ناف كوينات كأتو زخل قلت تريوتات يولدو كم زلو يقلص أمونغو تقرين إيثيوبيان نزنبرا كوينات صعبو زمس مسرح سلام بريتورا أب بزحات تسفان بيرون تنبرا ون بوغان تقرين تسابوتات كاب زرعلو الزرباتات بمقداب برتات مسرتاو قلقالوت نمكفات مولو متحبار مقبار كبرتي أصواراتن بمنقد حبرات أفريقيا نايمر كاب سرحة السريحيو يبل إنستيتوت أو زرقو حبريتا بأنصارو بوغن منقستي إيثيوبيا أكالت سممعنا الزخوانو كفتصمو زقبهم قزعتو حدنا تقرأي كخبرن زي مخالو زي تمزابلو تقارونا بمربتهم كملسو زي مخالو حدش كوينات كفتر كم زخل منقد مخوانو إنستيتوت وسيوح يقلص نتفصم الناس سممعنا سلام بريتوريا عنكفات زبولم سلسته قديات زقمت اتمصنعتين اتحده بوغن منقستي إيثيوبيا زي تتحزم معرباو كفال تقرأي بمسارة حق منقستي ناب سواناتاتو زي مملاسو اتخالاي دما
ልዕሊ 1.9 ሚልዮን ብሓይሊ ካብ ዝተተሓዘ ከባቢታቱ ዝተመዛበለ ተጋሩ ናብ መረበቶም ዘይምምላሶም እቲ ሳልሳይ ድማ ሰራዊት ትግራይ ብዲዲአር ናይ ምስንባት ስራሕቲ ምቁራጽ ክብል ይገልጽ እዞም ዘይተፈትሑ ፖለቲካውያን ጉዳያት ድማ ኩሉ ናብ ንቡር ንምምላስ ስርዓት ንምትሓዝ ዝተጀመረ ስራሕ معلب كيركب انقفات كوينو كم زركب تغليصلو بزيكازي منግስቲ ኢትዮጵያ ኣብ ትግራይ ንዘሎ ፖለቲካዊ ወጥሪ ተጠቂሙ አንጻር ሰራዊት ትግራይ ዝተሰለፉ ዕጡቃት ብዕጥቂን ብስንቅን ብገንዘብን ብምድጋፍ የዋፈር ከም ዘሎ ደብዳብ ድሮን ኣብ ትግራይ ከም ዝፈጸመ እዚ ድማ አካል ምግዳድ ጓንጽን እንቅፋት እቲ ስምምዕነት ምዃኑ ተገሊጹሎ ብኻሊ ወገን ድማ ኣብ መንጎ ትግራይን ኤርትራን ዘሎ ጥምረት ሰላም ወይ ድማ ምንቅስቃስ ጽምዶ ከም ዘሎ ብምግላጽ ወተሃደራዊ ጽምዶ ኤርትራ ህወሓት ፋኖ አንጻር ሓድነት ኢትዮጵያ ዘቅንዕ ርከብ ብምባል መንግስቲ ኢትዮጵያ ከም ዝኻሰስ እቲ ኢንስቲትዩት ይገልጽ እንቅስቃስ ኤርትራ አንጻር ዝግበር ወተሃደራዊ ኪዳን ተመርሐላ ዝብል መንግስቲ ኢትዮጵያ ብኻሊ ገጽ ድማ ምስ መንግስቲ ሱዳን ኣብ ቅርሕንቲ ብምእታው አንጻር ሱዳን ዝንቀሳቀሱ ዕጡቃት ሓይልታት RSF ምስ ሕብራት ዓረብ ኤምሬትስ ብምዃን ብዕጥቂ ብስልጠና ብሓገዝ ወተሃደራዊ መጓዓዝያ ሽፋን መጥቃዕቲ ድሮን ትህብ ከም ዘላ ንመረዳእታ ብምጥቃስ ይገልጽ እቲ ብመንገዲ ኢንስቲትዩት ዓለም ለኸ ጉዳያት ድሕነት ጀርመን ዕላው ዝኾነ መጽናዕታዊ ጽሑፍ ኣተሓባባሪ ምርምር ጉዳያት ኣፍሪካ ማእኸላይ ምብራቕን ዶክተር ግሬንት ክሩዘን እዚ ድማ ይብል ብክልቲኦም ገጻት ዘለዋ ስዑድ ዓረብን ሕብራት ዓረብ ኤምሬትስን ዝረጭዎ ዘለዋ ነዳዲ ኮይናት ተወሳኺ ባርዒ ይፈጥር ምህላው ይገልጽ ኣብ ኤርትራ ኮነ ሱዳን ከምኡውን ካልኦት እቲ ዞባ ዝኾና ዓድታት ጽዕንቶ ክፈጥራ በቲ ጎንፂ ክኻስባ ዝገብራ ዘለዋ እዘን ክልተ ሃገራት ኣብ ዞባ ቀይሕ ባሕር ድማ ተወሳኺ መዘዝ ከስዕብ ከም ዝኽእል ዝገልጽ እቲ ብዶክተር ግሪንት ክሩዝ ዝተጻሕፈ ሰፊሕ ዝተብሃለ መጽናዕታዊ ጽሑፍ እቲ ኩነታት ንምትራፍ ጀርመን ኮነ ሕብረት ኣውሮፓ ቆሪጾም ክሰርሑ ይግባእ ክብል ምክሪ ሓሳቡ ይገልጽ እዚ ኩናት እዚ እንተተወሊዑ ኣብ ኢትዮጵያ ጥራሕ ደው ክብል ተባሂሉ ዘይሕሰብ ሓደገኛ መንገዲ ኩናት ንምትራፍ ዝረፈደ ኣይኮነን ዝበለ እቲ ኢንስቲትዩት ኣብዚ ጉዳይ ዓለም ለኸ ትካላት ኣበርቲዖም ክሰርሕሉ ጻውዒቱ ኣቕሪቡሎም ኣብዚ ኸይዲ ምምጻእ ሰላም እቲ ሓደ እንዳተባብዓኻ ነቲ ኻሊእ ድማ እናኾነን ዝመጽእ ሰላም ከም ዘይኾነ ዝገልጽ እቲ ጽሑፍ ብኣሜሪካ ዝተፈጸመ ንመንግስቲ ኢትዮጵያ ዝነበረ እገዳ መሸጣ ኣጽዋራት ኣልዒልካ ኣብ መሪሕነት ህወሓት ድማ እገዳ ጉዕዞ ምግባር ዘይምኹን ምዃኑ ብወገን ሕብረት ኣውሮፓ ቅድሚ 3 ዓመታት ዝጀመሮ ምጽራይ ተሓታትነት ገበናት ኩናት መዕለቢ እንከይተገበረ ንኢትዮጵያ ዝገበሮ ኢኮኖሚያዊ ድጋፍ ንመንገዲ ዕርቅን ሰላምን ከይሳለጥ ዝፈታተኑ ምዃኖም ይሕብር ኢንስቲትዩት ዓለም ለኸ ጉዳያት ድሕነት ጀርመን ብዘይካዚ መንግስቲ ጀርመን ሕብረት ኣውሮፓ ኣብ ክልቲኦም ሰብ ነበር ሚዛናዊ ቅዋም ክህልዎ ክረግጽ ይግባእ ኣብዚ ከባቢ ኩናት ከይውላዕ ጀርመን ንመንግስቲ ኢትዮጵያ ከተተሓሳስብ ይግባእ ክብል ምክሪ ሓሳቡ ዘርጊሕሎም ምእንተዚ ብል እቲ ኢንስቲትዩት ብወገን ትግራይ ኮነ ኣስመራ ብተመሳሳሊ እውን ብወገን ኣዲስ ኣበባ መግለጺ ጎንጽታት ደው ክብሉ ዝመክር እንትኸውን መንግስቲ ኢትዮጵያ ኣብ ትግራይ ዘንብሮም ዘሎ ኢኮኖሚያዊ ተነጽሎታት ከብቅም ህወሓት ድማ ፖለቲካዊ ፓርትነቱ ቅቡል ኮይኑ ክቀጽል ሕብረት ኣፍሪካ ሕብረት ኣውሮፓ መንግስቲ ኣሜሪካ ኬንያ ደቡብ ኣፍሪካ ስዑድ ዓረብ ቱርኪ ዓለም ለኸ ሽምግልና ሃናጺ ብጽሒቶም ክፍጽሙ ብትኩረት ክስራሕ ከም ዝግባእ ኣብቲ ዘርግሖ ጽሑፍ ኣስሚሩሉ እዩ ኣብ ዝቀረባ መዓልታት ዙፋን አብይ አሕመድ ነብርያ ነበረ ዝገበር ኩናት ክፍንጀር ይኽእል እዩ እዚ ኩናት እዚ ሓለዋትን ድሕንነትን መላ ኢትዮጵያውን ውሕስ ንምግባር ዝግበር ኩናት እዩ እዚ ኩናት እዚ ናይ ህዝቢ ኢትዮጵያ ኩናት ከም ዝኾነ ክፍለጥ ይግባእ ህዝብታት ኢትዮጵያ ንደቆም እንዳመረቁ ንጨካን ውልቀ መላኺ ስርዓት ብልጽግና ዝህብሉ ግዜ ዘብቃ ይመስል እዚ ኩናት እዚ ብርግጽ ናይ ህዝብታት ኢትዮጵያ ኾነን ብተቃራኒው ናይ ካድረታት ብልጽግናን ተደመርቲ ናይ ዲጂታል ምልሻ ብልጽግና ምዃኑ ክፍለጥ ይግባእ እዚ ኩናት እዚ ንመን ከም ዝምልከቶ ንጹር እዩ ናይ ፌድላ ብያ ኩናት እዩ ናይ ነብዩ ባየ ናይ ታየ ቦጋለ ናይ አገኘው ተሻገር ናይ ጌታቸው ረዳ ናይ ጻድቃን ገብረትንሳኤ ናይ ሃፍቱ ኪሮስ ናይ ተመስገን ጥሩነ ናይ ቶማስ ጃጆ ከምውን ናይ ጌትነት አለማየሁ ኩናት እዩ ህዝብ ኢትዮጵያ ሕዝውን ፈጽሞ ይምልከቶን በሉም ባር ናይ ብልጽግና ኬክ እንዳቆርጽኩም ኣብ ሂልተንን ሸራተንን ዊስኪ እንዳተራጭኹም እንዳሐደርኩም 24 ሰዓታት ከተድንቁርና
ዝጸንሕኩም ዲጂታል ምልሻታትን ካድረታትን ህይወት ብልጽግና ህይወት ቀዳማይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አሕመድ ስልጣን ውልቀ መላኺ አብይ አሕመድ ንምውሓስ ደምኩም ንምሓብ ተዳለው ስድራኹም ደቆኹም ነዚ ተጋድሎ እዚ ድሉው ክኾኑ ኣለዓሉ ህዝቢ ኢትዮጵያ ግን ኣብ ዘይምልከቶ ኩናት ኢዶ ይሐውስን قدم حزي بسرعة بلصقنا تتاليلكم قاليكم تجافيفكم ناب سراويت مكلخال إثيوبيا زي تصنبركم منعسي إثيوبيا جزيو انكي رفدم ناب عدكم تملسم انتقيلكم دما عب تقاخم نزن كاساسو عطقات حيلتات إيدكم حابم جزيو هيوتكم التادحنولو جزيو بلصقنا كابه معالتات الزلقة عدم سلطان كم زيبلو جهود اندخوان يركب سلامين عندلين مقح بارنات زسبخ زمنعو ملاختم سلام كاب قالن العلي هيوتيوم عب لبي دك سبات زنبر تسفاه عب اي مروز صنح علامة عب حبرة سب دما مسرت معباليوم سلام عب زلوو حبرة سبات بفرح زيخونس بتسفاين ابروم هزانات بدمص خوينات زيخونس بتمرتي عبيوم حقراتكا صقاتات نلمعات معبالن يو علام سلام اتزعبيه هابت ود سبي زبحال ون كابزي بمبقاسيوم سلام زيبولو حبرة سب برهان عب زيبولو غورنا كم زقو عسابيوم عمونغو فرحم دخنته سئنته تسفات عايدتو كم زنبر محابر سبي يزمسل سلام مهلاو طرايغن وغي إلان زبل دمدامه ايهلون مخنياتو دمم سلام مالت كبر سبيوم حرنته لمعته حدنت زترغاغصلو حبرة سباوي سرعت مهلاو سلازخونم ኣብ ጉዳይ ሰላም ብዙሓት መጽናዕታዊ ጽሑፋት ዘሕተሙ ምሁራት ድማ ሰላም ካብ ሰማይ ይወርድ ይብሉም ነዚ ከም መርትዖ ገይሮም ድማ ኣብ ታሪክ ዓለምና ተደጋጊሙ ዝተረኣየ ሓቂ ብምባል ዘቕርቡ ሓሳብ ውን ኣለዎም ኣብ ዓለም ብዙሓት ህዝብታት ኣብ ታሪኾም ሓደ ዓብይ ትምህርቲ ሓዲጎም እዮም ሰላም ንምድላይ ጥራሕ ዘይኾነስ ሰላም ንምሕላው ዘኽእል ዓቕሚ ምህናጽ ኣገዳሲ ምዃኑ ይብሉ እዚ ማለት ሓደ ህዝቢ ብዘይ መከላኸሊ ዓቕሚ እናነበረ ውሕስ ሰላም ክህልዎ ምጽባይ ማዕጾ ገዛ ከዓጽኻ ካብ ሓደጋ ክሕሎ ምጽባይ ይመስል ክብሉ ይገልጽዎም ካብዚ ብምብጋስ ድማ ሰላም ዝጸንዕ እቲ ንሰላም ዝሕሉ ሓይሊ ፍትሕን ብቑዕ ትካለ ኣብ ዝሃንጸሉ እዋን ይክሉ ሓሳቦም ይድምድሙ بخالي مداي حدا وغن نسلام كدلن كلهم اتخالي وغن دما دخام كم عدل كتكملون تخيلهم السلام نبار خونا يخلن زبل الرزين حسب من العل يكرخرم حيلي مهناص مالته نايغون صيم مبغس زيخونس وحاس سلام مخانو مردا كم عبينت بيا العلوم زي انت بحال سلام ندل زبلو ملقطات بتفطرو صقملو ما يكونن غن اتقالك كمن يمصيم امنت يكونات خوينو كم قربه ممرمار أقداسيوم حد وجن بحيل نخالي وجن نخجزو عليمم تصوعت تقريبه تتصوع السلام سلام زي خناس بفرحي زي تهانص سقطا يزيد لزلو كولم اتوم مهراتي يقلصم كم زعين السلام دما نحصر غزي زحد كمسل يخول امبر دحر غزي زتچقون حتون عبيه ناب حدش ግጭታት ከመርሕ ይخل ይብማል ታሪክ ዓለምና بمزنتاو يقلصم هاجرات سلامان كعبيا زخلالو عدل زرخبا حيلن مسدخمه زيخونسن ات حيلن برتوع مزخوني كبلو زغلص اتوم مهراتم تاريخ عالمنا ابزو غدايزم حدا جلص حق يمهرنا سلام بالمنا طرح يرقاقصن سلام نققصل حيلين بقعتن مدلاون يطلب حيال اكل زيبولو سلام بقليلو كغفف كم زخلي زنقارم حيل مالت نمغفع ويخ عن متقع زطقم مسارح طرح يخونن بتقارانيوم اتي زبلص حيلي زبحال كوينات نمكلخال زهنص حيليوم حدا سبه غزا بيتون محلاو كبل معصون تغبرن سلام يصل مالت يخونن نزي اغلالص ازي مس غزا رسنا انت نزامدو دمم تግራይ ሉዓላውነታ ንምሕላው ብቑዕ ድልውነትን ተገበረት ንሰላም ዝቃወም ይዝብሉ ሰፊሕ ወፍርታት ሚድያ ንርኢ ኣለና እዚ ድማ ፈጽሞ ተቀባልነት ይብሉን أبزا أن نبر الله زلنا زمناويت عالم حيل مالته وتهدر عقم مونان طرح يخونن برتوع قطبا زسرح فتحة وسرعة زتمهار حزب زمناوي تكنولوجي حيلي دبلوماسي اون كفالة حيل مخانو كفلت يقبا حانت هاجر ازوم عقمتات مزهلوا سلام نمر رقاص الزحاشة بوتا تركب مالتيوم تግራይ ናብዚ ነኸት ተሰጋገር ደማ ፈለማ ሓይል መከላኸል ብዝተማል መንገዲ ምህናጽ ግድል እዩ ኣብ ትግራይ ሓይል ምፍጣርን ምህናጽን ማለት መዐቀን እዩ ሉዓላውነትን ምሕላው ህዝቢ ካብ ሓደጋ ንምክልኻልን ንሰላም ዘለካ ዕድል ንምዕቃበ ዘሎ ዓቅሚ ማለት እዩ
ካብዚ ጉዳይ እውን ታሪክ ዓለምና ንራዮም ድኹም ምድላው ዘለዎን ሃገራት ኣብ ግዜ ፈተና ብቐሊሉ ክወድቃ ይኽእላየን ብኣንጻሩ ሕጋዊ ሚዛናዊ ዝተዳለወን ሓይሊ ዘለወን ሃገራት ክብረን ንምሕላው ዝሓሸ ዕድል ይረኽባ ስለዚ ሰላም ማለት ኣብ ተስፋ ጥራሕ ምንባር ዘይኾነስ ኣብ ብልሒ ምድላውን ሓላፍነትን ዝህነጽ ምዃኑ ክፍለጥ ይግባም ካሊ ኣብዚ ጉዳይ እዚ ከም መከራኸሪ ኣጀንዳ ኮይኑ ዝለዓል ምጥንካር ሓይሊ ከም ምድላው ውግእ ምርኣይ ማለት እዩ ተሓቂ ግን ብግልባጡ ኢኻ ትረኽቦም ዝተዳለወ ሓይሊ ንሓደጋ ንምክልኻል ጎንፂ ቅድሚ ምግጣሙ ንምዕጋት ዝሕግዝ እዩ ብስሩ እውን ሰላም ከም ዕንቂ እዩ ዝረአ ኩሉ ሰብ ይደልዮም ግን ኩሉ ሰብ ክሕልዎ ይኽእልን ንሰላም ክትሕልው እንተደሊኻ ሰላማዊ ምዃን ጥራሕ ዘይኾነስ ዝተመጣጠነን ዓቕሙ ዝሃነፀ ሓይሊ ክህልወካ ግድን እዩ ምክንያቱም እቲ ዝተረጋገፀ ሰላም ካብ ድኽመት ዘይኾነስ ካብ ብቕዓት ዝውለድ ሓይሊ ዘይብሉ ሰላም መብዛሕትኡ ግዜ ሰላም ዘይኾነስ ንድኻም ዝሽፍን ጊዜያዊ ምትእስሳር ጥራሕ እዩ ኣብ ዓለምና ዝተፈጠሩ መብዛሕትኦም ግጭታት እውን ነዚ ሓቂ እዚ ዘረጋገፁ እዮም ሓደ ሃገር ወይ ከዓ ሕብረተሰብ ርእሱ ንምክልኻል ዘኽእሉ ዓቕሚ እንተዘይብሉ ድሌት ሰላም ጥራሕ ካብ ወረርቲ ወይ ከዓ ፀለእቲ ክከላኸለሉ ኣይኽእልን ስለዚ ሓይሊ ምህናፅ ማለት ጎንፂ ወይ ከዓ ኩናት ምድላይ ዘይኾነስ ጎንፂ ንምክልኻል ሰላም ንምሕላው ዝግበር ፍትሓዊ ቃልሲ እዩ ትግራይ እትገብሮ ዘላ እውን ካብዚ ዝሓልፍ ኣይኮነን ይኹን እምበር እቶም ምስ መንግስቲ ኢትዮጵያ ተጸጊዖም ዘለዉ ወገናት ዘቕርብዎ ዘለዉ መዝሙር ሰላም ኢና ንደሊ ዝብል መልእኽቲ ካብ ምቁሕ ባርነት ዝፍለ ኣይኮነን ምክንያቱም እዚ እንሰምዖ ዘለና ሰላም ኢና ንደሊ ዝብል መልእኽቲ ትግራዋይ ኣብ ቅድሚ ኣብይ ኣሕመድ ቀሪቡ ክሰግድ እሞ ስርዓት ብልጽግና ኦህዴድ ድማ ክገዝእ ማለት እዩ እዚ ፈጽሞ ይኸውንን ምክንያቱ ሰላም ማለት ኩሎም ወገናት በክብሪ بميزان بحرنت كنبرو زخولو كونتات مفتار انت خوينو ترحيو تقبالنت زهلوم ملاختي سلامينا ندالي بخبرن بحرنت زتا مسرتا دي ويس سلام زمسل مقوح بارنتيو زبلو حتوتات بملعل ممرمرون أقداسيو ملاخت زوم وقنات بشوم سلام كم حزبي فريحو آمينيلو كن بركا كجزا بمقبار ناب موقح بارنت كعطو نمقبار زعلم ايوم بدقا سلام زمسل أوشتو جن فرحي سقطان قفعن تقبل حيليوم بنايما تصوع السلام انت خوينو تقراي كابي بسلا كوينات بزيد حانة اللقوان نمكلا خل عقما مطفا لمن تايد اليوم سلام مالته حزبي بخبرك نبر هاجر لو على ونتاك حلو زيقاتات دما بسلام وزيوم سريحهم كملسو زخولولو دحنناتو زيت حلو كونتات مفتار مالته يخون انديوم زبل حتو قبو ملاش كراكب يقبا بتمساسالي سلام كميجير كاي الرقاق الزبل ملاش زدل حتو ونالوم كلهم حزبتات سلام يدليوم مخنياتو سلام مسرة لمعت عبيتن سبعو كبرنيوم جن سلام بقالات رح زيخونس بتبابه بحلافنت ببقعته زحلو واغازلو وكبريوم سلام زدل حزب دما حدا نجار كزنقعي بولون سلام زحلوم حيل مزهلو طرحيو كنبر زخل مخنياتهم تزي تدالوه زي تودب حزبي بسلام كنبر يخوليوم تي زي تدالوه قنام نابرون هيوتون بقليلو ناب حازن بارنتن كغير يخوليوم مدلو نمكل خال حدقا مالت حدقا مدلاي مالت يخونن علامهم حدقا كيفتر مكل خاليوم سلازي سلامينا ندل زبل ملاختي مولو ترقمو كهلوان تقوينو مسحلافنت فتحن رئيسا مكل خالن كسنن كلو طرحيوم حيال حزبين كل جزم وجز دل يخونن تزحيل حزبين سلام نخبر زاد الواقع زفلت حزبي كبل نايلو مع انت ملاختنا كنزازم أمريكا نمبل 10 تخلتليتي قبل على إيران متقعد فتسيما أمريكا نمبل 10 تخلتليتي قبل على إيران ببوم بتاعت زيت حجز دبدابة أبز كايدة الأوان بوحدو كلتا سبات كموتن كلو 10 حدا قالوا الدما كم زقوصلو BBC حابيرو لهم حلوة إسلاما وثورة إيران أب مصعب هرمز حانتنا داري تسعانة مركب تندد كم زلا حابيرو لهم مينستري قدات وصا إيران عباس أرغيجي بريزيدنت دونالد ترامب حيلتات أمريكا أب دلل إيران ويقع ما منشو حيل إلكتريك إيران بومبتات كدوري مخانم دحر مفرهم دكتورين مكل خال تهران عين إيو كولوم ملاش هيبوم لهم إسلاما حلوة ثورة إيران أب كويت أب العلوة تحضروا نبرة أمريكا زيادة متقعتي كم زتفتصم بمقلاص تمتقعتي حنا مفداي أب العلو واشنطن بر أب العلو حزبتات كويت كم زيخونا كقلص ترايلهم إسلاماوي حلوة ثورة إيران أب مدبر أير
علي آل السلامي نعبي مخزن وتحضراو مسارحتاتن سرعة مكلخال ميسائل بيتريوتن هانجر سبلبون نفرت أمريكا MQ-9 أتقعو كم زعنو وقاليتولو بتوسخي آب الدفاع العدري آب العلم منبر حيلتات أمريكان كلتا هانجرات هيليكوفترات متقعتي كم زتفتص مستقلت انتخون اتمتقعتي آب العلي هيليكوفتراتن سبلبون نفرتي كبير قدات كم زبصحون نمفلات تخايلولو بدمر 4 مليون برميل ندادي سعود عرب زصعنا كلتا مراخب كاب قيح بحر نموصم ناب مصابو باب إلمان دنقصني خدا كم زلوا رويترز نحبريت مراخب بمتقاس صبصيبولم تن مراخب بانديرا سنغافور زلون مخانون بمتقاس ناي چاينا خونا كم زخلاون تغليصولم ازي كم زيلو اندحلو دما امريكان سعود عربن رياض السيفيلاوي عقمي مهبتام يورانيم كتام عبل زخلا فوليس ممعنة النيوكلير متحبار كم زقبرا BBC لو محامس 23 حملة كل تشحن 26 بعقودة زرع معرابوين أبزكا فولو حابريتا تغيسولهم أبي موداتنا ببيزنس جناتاتنا كنسقركم زي خبركم من فتوات تخطاتلتنا واقع ندادي وسخ كامر عيت أطوهب بلن تمالك أبز نبرو بخلت نتب 600 ميتاوي وسخ أبزر أي لعداقة 9 نتبي 3 كلتن دولار حدا دف برينت نداد ندات شتاي ركبه بحدا نتب 600 ميتاوي وسخ زر أي زي تساريني أمريكا نداد دما ب8 نتبي 25 دولار اندات شتاي ركب بزيرو نتبي 8 ميتاوي واقو زاش قلقوا ورك دما نحدو أنس ب4 شحن 94 نتبي 0.9 دولار اندات شتا كم زركبه نمفلاته تخايللهم أبي عداقة كريبتو بيتكوين ب 0.59 واقو قنسون 65 شحن 457.96 دولار زي تشت انتخون ب 0.08 واقو زوسخ إيثيريوم دما ب 1.915.87 دولار اندات شتا يركم أبي عداقة 8 شرف وصا إيثيوبيا 1 دولار ب 259.7 بر تعديقو ب 262.8 بر اندات شتا كم زركب نمفلات تخايللهم